غير الله اكبر ولا اله الا الله. قول مع مين؟ قال له مع الله، الله ما لنا غيرك يا الله. لا اله ما لنا غيرك يا الله. لا اله الا الله. ما بعرف في خلقنا او في ولاد ناس صغار. لا اله الا الله. لكن طيب حتى ما لنا غيرك يا الله. طلع ولا طلع طلع. نبي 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 الف هلا الله شوف البين الابيض والاسود طلع عينيه، طلع يرف هالعمله هيك وقفها شيء. ما نحكي شيء، هو الله مثل ما خلقنا عندك خلقتوا على الأم حتى على سيدنا جد ربنا ما تصدقوا نحن خلقنا لحالنا، نحن خلقنا هالشجر على ربنا. شوف على الارض، الارض ما قبلت ليدني ما قبلت لي مش يحافظ على يشيلوه. اجى اعطوا يا ربنا شو اعطينا قال انا عمود مش الارض. قال لي وقت رضيت طلع لبسها اول شيء حمرا مخمل، يعني بعد المخمل لبسها ثلج. قال لي هي حرم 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 للارض قعدت على دخل الخلعة تفوت تحت. ثاني بعد سواها سواها خضيطه لكله. الله اكبر. لك يا روح اي حي. والله اجتوا له لحسن نصر الله. اذا قال له هذا لفيته على شو هلا فيه حطه قاعد هيك يتصدر هلا عم حارب على الخلعة عم حارب الشباب. ايش تدعي عليه وبتوجهي له دعاء؟ الدعاء بيرفع عليه. قلت له على روحي لعنده لك مش بس وقف شيء.